كي سقسيتكم story على واش ما تحبوش في البنيون، كانت هذه الاجابات تاعكم: المعجون، زبدة والعسل، وحلوه الترك. هاي نديروا بنيون بلا هادو. الحاجة الاولى نجيبوا الكاطو اللي نحبوه ولا اللي متوفر عندنا، نحطوه في الروبو نرحيوه قسم يخرج لنا زوج كيسان مع كاس feuilletine وكاس تاع مكسرات اللي عندكم. نحركوا كلش باش نروحوا نلموهم ب la pâte à glacer noire اللي نكونوا دوبناها في bain-marie حتى تولي liquide، ونروحوا نلموا بها المكونات تاعنا. والعفسه راهي لهنا parce que la pâte à glacer مور ما تبرد تعاود تولي تقرمش هي وال feuilletine والمكسرات. لو كان نديرو pâte à tartiner يقعد كلش طري. مور ما عمرنا les moules نغطوها بسيلوفان ونحطوها في فريجيدير تبرد قسمه تجمد هذيك la pâte à glacer. شوفوا لهنا كيفاش انا نحو بسهولة والمكونات لصقوا مع بعضهم، وهكذا باش نروحو نكلاصيوهم. انا درت chocolat noir اللي دوبتها مقبله، نتوما تحبوا ديروا au lait ولا chocolat blanc كيما تحبوا. مور ما كلاصيوهم نحو لهم هادو كاع زيادات ونحطوهم في papier cuisson باش ما يلصقوناش كي نحوهم، ونزينوهم كيما نحبوا، وراهم واجدين للتقديم. وهاي ندوقوا خاوتي. هذا البنيون يجي حاكم روحو، يقرمش، ماشي حلو بزاف، ويدوب في الفم. ان شاء الله تكون عجبتكم الفكرة وصحة عيدكم.